استرح استرح استرح. نورتنا. الله عليك. نور خطر صدق الرئيس. اشكرك. راح الوزك اذا ما اخليها هي تجي تخطبك انا مو لازم. والله وقت. دلع حبيبي دلع. سوي لي لحية. شو اسوي لك؟ لحية. لحية؟ شو اسوي لك؟ سوي لك ايش؟ وين؟ باع على وجهك. وين اللحية؟ هي وين؟ سوي لحية واسكت يلا. الله يساعدك حبيبي. الله يسلمك. اشتغل اشتغل. ايه بس اشتغل. يلا مستعجل. هذا مال اللي جاي. ايش؟ شي منور منور مع الشعر. اصبر ما عليك. إيه. وين الحنة مالتك؟ اللي حواجب. ان شاء الله. شلون حبيبي؟ حواجب. دلل دلل كل شيء اسوي لك. يلا يلا. اندعم. شلون التسريح؟ اندعم؟ اي. اي ترى غير وجهك هذا تفكر جيتي هسه. يلا. شعرك جاي يساقط. عادي يلا عادي. هذا اندعم دعمه اختك. حواجبي. اي اي دلل. يلا. دلل شو تريد اسوي؟ حواجبي بسرعة وشعري. يلا يلا. تهنى. يا حبيبي اي قلبي اي. يلا. ها؟ شواربي يلا. السلام عليكم. شو تريد؟ السلام ورحمة الله. سلام. ها وين نواف؟ يلا. لا تسلم يلا بسرعة. بس استعجل. اي يا ابو جاسم. دلل. حواجبك؟ ايه. وقف لي بس وقف لي بس وقف لي. يلا. شنو هاي التسريحة اللي مسويها؟ لا ذوق لك اقلل لك شعرك. لا تقص عفوا. اي يا ابو جاسم. عفوا. تريد تطلع حلو. يلا. تشبسك. سوي لي لحية. ايش؟ بسرعة. لحية. ايش؟ اريد لحية. يعني هي مرضتك على مود لحيتك؟ ايه. هي وينها؟ موجودة طلعها. بس اسوي لك. هسه نطلعها يلا. تريد لحية مو؟ طلعت. اي طلعت خضرت على وجهك هذا. جديدة. عجبك انا قابل اغشك؟ سكسوكه. كل شيء. كل شيء؟ حتى بلساني خلي شعر. بلسانك؟ ليش؟ ما تريد تبوسه؟ يلا. لك والله انت لا حلو خوش. تمام. خوش هذا. انا اقول لك خوش هذا. والله ما ادري. شنو؟ غصبا ما عليك. وقف لي حبيبي وقف. تمنية. ايش عليك؟ من ورا بس والله. ابو جاسم قاعد. يلا. صار ازدحام. يلا. يا ما تقدر. اقول لك لا تفتح عينك دير بالك ترى تتاذى. شو انا ما افتح. شنو؟ ما افتح. ايه. صحيح عليه مو؟ اقول لك انت سويت. مو الولد يتاخر. جاي احس مي على شعري. ايه ايه هذا مرطب. خلاص. مرطب شفته. حبيبي بعد ايش ناقصك؟ افتح عينك. افتح لا تخاف. ايش ناقصك؟ حلو. ها؟ حلو. شاب لو مو شاب؟ شاب. منو؟ شاب. متأكد؟ ايه. جاسم يلا. لا ترضى. لك يا ترضى. يلا اشتغل اشتغل. بس ايش بقى ايش اسوي لك؟ ايش؟ ها؟ دخل راسه جوا بس فضنا اريد اروح. نعيمه. غصبا ما عليك. قوم غسل غسل حتى احط لك منظفات. يلا حبيبي يلا. قوم قوم. فد فد فقر. بالي طيب. ما تاخرت يا ابو جاسم. لحظة ابو جاسم هسه هذا. يخطب. يلا خديجة تعالى احطك منظفات. بس ابو جاسم حط منظفات. اقعد اقعد. انا اعرف اخرك يا ولد، بس مع مين تجي؟ اعطيك تشبيه. اشتري. يلا. حبيبي حمودي الله يسلمك. ايش؟ الله يخليك. بيدك؟ يلا بطنه معاوية. جاسم تصبر هنا. هسه على 5 يا لا تفتح عينك. جاسم ها وين؟ ما اريد افتح، هسه صح يا معود شنو هسه احنا يوم البنسي؟ تعال هذا مي، تعال تعال صديقي ظل مغمض، هسه انا انظف لك وجهك. لا شوف لا.